شراف من جديد متخفي بالكمامة، رد عليه وليد. من انت مين؟ أنا الحرامي المسكين. من انت مين؟ أنا الحرامي المسكين. اها وشو بدك؟ بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرام المغفل العامل فهمان؟ أنا بدي أسلم عليكن على الجيران. شو هالحرام المغفل العامل فهمان؟ افتح الباب يا وليد. اكيد لحظة اكيد. افتح الباب يا وليد. اكيد لحظة اكيد. بالتليفون اتصل وليد الذاك البطل، بالتليفون اتصل وليد الذاك البطل. الو شرطة عنا ضيف حرامي، وجهه اللئيم مغطى وناوي على شي اجرامي. الو شرطة معك. عنا ضيف حرامي وجهه اللئيم مغطى ناوي على شي اجرامي. يا والد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح في السجن بتضل على طول. يا والد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح في السجن بتضل على طول. شو بتحكي؟ شو بتحكي؟ وصلوا الشرطة لعنا، لا. مسكوا الحرامي المجنون، أنا بريء. وفرحنا ومنه ارتحنا، كمل حياته مسجون.